السلام عليكم ورحمة الله. كيدايرين بنات؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم بديت لكم الفيديو من الرباط. كان عندنا موعد مع الطبيبة ديال ولدي، جينا ان شاء الله نشوفوا الحالة ديالو فين وصلات. نتمنى ان شاء الله يكون كل شيء مزيان يا رب يا رب يا رب، تشافي كاع مرضى المسلمين وتشافي وليدي ووليدات المسلمين يا ربي، تنصر اهلنا في فلسطين يا ربي، تنصرهم يا ربي، تعاونهم. احنا ما عندنا غير ندعيو ليهم يا ربي تسهل عليهم وتفرج عليهم هاد المحنة اللي هما فيها. واليوم كان بالنسبة لي انا وولدي نهار صعيب، دوزنا واحد النهار صعيب. ان شاء الله يا ربي تشافي وتشافي كاع الوليدات يا سيدي ربي. نتمنى ان شاء الله انكم كاملين تعيو معاه بالشفاء العاجل يا سيدي ربي ويشافي كاع الوليدات يا ربي. دوزنا هاد النهار، من بعد مشينا لسلا، من الرباط هبطنا لسلا، لقينا مالين الدار موجدين رفيسه ديال الحرشه، تغدينا. هذه بعدا اكله زوينة، ولدي جاي ياكلها كتعجبو. تغدينا ارتاحينا شوية، مع كانت واحد الشمس ما نقولش لكم عليها حارة. من بعد مني برد الحال، قلت لها سي برد الحال وعاد نهبطو. هبطنا ضربنا دويره في شارع النصر، شارع النصر اللي هو معروف في سلا، واحد الشارع عامر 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 تبارك الله، فيه البيع والشراء بزاف، فيه مالين تلامط، فيه اي حاجة كتخطر على البال فيه. هنا جينا اختي باغا تفرج الصالون ديالها، جينا كنقلبوا على شي تلايمطات يعجبوها ويجيوها مزيانين. انا قلت لها والو غنصور حيت عجبوني تلامط الصراحة، وحتى الاثمنه جد جد مناسبة، ابتداء من 50 درهم. 50 درهم هاد الثوب هذا الرومي داير 70 درهم. تويبات زعما فنين وفي المتناول. كاين التويبات الاخرين اللي طالعين الثمن ديالهم، بحال هاد المبره هادي، بحال هاد المطروز هذا داير 250 درهم، ولكن راه غزال يستحق 250 درهم. اللوينات اللي فيه ولا الزواقات اللي فيه والطريقة باش مخدوم راه زوين تبارك الله. شي حاجة هاد السيد راه عنده داكشي غزال، كلشي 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 زوين. كتشوفي اللوينات، كتشوفي الرشيمات كيفاش دايرين، كلشي تبارك الله عنده زوين. ونتمنى ان شاء الله الفيديو ينال اعجابكم، واللي مازال ما تابوناش يتابونا معنا، وتخليو لينا تعاليق زوينة، تلايكيو لينا الفيديو باش يتشاف اكثر. وان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم. هاد الثوب هو زوين، هاد السيد هذا راه كيتكلف بالصالون من احسن زيت، كتعطيوه العبارات اللي بغيتو وهو تيتكلف لكم به. راه عنده داكشي تبارك الله. هاد الثوب هذا راه حمقني، راه مطروز ومنبت بالموزونه، عرفتي واحد الموزونه رقيقه، يعني داكشي متقون، خدمة نقية. وحتى الثمن بالنسبة لل qualité ديال الثوب ولا الديكور ديالو ولا راه غزال الثمن ديالو. زعما انا شحال هادي راه كانوا كيديروا شي 300 درهم، 350، بعد مرات يوصل حتى 400 درهم. هاد التويبات ديال الخاميه، الثوب ديال الخاميه كيدير 130، قال لي 130 المتر، هذا 100 درهم. يعني اللي بغى يفرش راه كاين ميتشاف، كاين ما فاش تختاري، كاين الالوان، تبارك الله راه كلشي موجود. وحساسي الوليد اللي كان معنا عطانا الوقت بزاف وشرح لي هاد الثوب من هذا الثوب ديال المبره anti-tache كدير 150 درهم. ملي كتمشي مع الثوب المطروز راه هي كاين فيها première deuxième، ولكن اللي كتمشي مع هاد الثوب المطروز كدير الثمن ديالها 150 درهم. شوف هاد الكليسه هادي كيفاش جات بال noir، راه جات فنه تبارك الله. وهاد الذهبي في الطبيلات راه قلت لكم كيتكلف لكم كلشي، كتعطيه القياس اللي عندك العبارات وهو تيتكلف لك بكلشي. المهم هاد السيد راه كاين في شارع النصر في الواد، في شارع النصر في سلا، راه تبارك الله داكشي عنده غزال. بقينا حنا شحال وحنا كنقلبوا وتبارك الله كاين فاش تختاري. حتى هاد الطبالي راه كيصاوبهم. هاد الطبلة راه قال ليا دايرة 6000 درهم، 6000 درهم. وهاد البوفات اللي هادو الطبيلات الصغار ديالهم 400، 2500 درهم، 2500 درهم باش دايرين هاد الصغيرة.